أنا عايزك تسرح بخيالك كده وتتخيل معايا يوم واحد بس ربنا يغفر لك بيه ذنوب سنة فاتت ويغفر لك بيه ذنوب سنة جاية. طب تخيل معايا يوم واحد ربنا بيوزع فيه رزق وبيوزع فيه خير وبيوزع فيه عتق من النيران. ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك ايه؟ اطلب واتمنى اللي انت عايزه في اليوم ده وهتطلبه هديهولك. تخيل معايا. بس لازم يا صديقي اليوم ده تلعبه صح. لو ما لعبتهاش صح مش هتعرف تحقق حاجة من اللي أنا قلت لك عليها دي. بس هل هتعرف تلعبها صح؟ أنا جاي أقول لك خطة مدروسة بكل دقيقة وكل ثانية في اليوم ده، بحيث ما تضيعوش وتكسبه وتخليه في إيدك تغير بيه حياتك، لأن ده يوم بتغير بيه مستقبلك، ده يوم تحديد مصير زي ما بيقولوا. وعلى قد ما يوم عرفة يوم مهم جدا، بس في ناس بتقضي اليوم ده كله نوم، وفي ناس بتقضي اليوم ده كله على السوشيال ميديا، وفي ناس بتضيع من إيديها الأجر والثواب، وفي ناس تبقى صايمة وتصحى وتفضل نايمة وتصحى من النوم تقول لك هو المغرب قدم، نفطر دلوقتي ولا هنفطر امتى؟ اول حاجه هتتعمل في اليوم اللي قبليها انك هتنام اليوم اللي قبليها بدري. ليه؟ عشان اصحى بدري. هتصحى بدري امتى؟ قبل الفجر. واول ما تصحى ترمي تليفونك على جنب عشان مش عايزينه اليوم ده خالص. طب بعد كده هعمل ايه؟ هتتسحر، وبعد ما تتسحر انت عارف ان في السحور بركه. طيب بعد ما تتسحر هتعمل ايه؟ هتقوم تتجهز لصلاه الفجر وتصلي ركعتين قيام ليل قبل صلاه الفجر. طب بعد ما تصلي ركعتين قيام ليل هتعمل ايه؟ هتقوم تتجهز لصلاة الفجر. وانا مش عايزك تضيع صلاة من الصلوات كلها في اليوم دوت الا وفي المسجد. تصلي جماعة، ما تصليش لوحدك. هتروح تصلي الفجر في المسجد. طب بعد ما تصلي الفجر هتقعد زي الشاطر تمسك مصحفك بعد الفجر وتفضل تقرا قرآن لحد وقت الشروق. طب وبعد وقت ما الشروق يجي هتصلي ركعتين الشروق وتتوكل على الله في بيتك وكده، تريح شوية لحد وقت الضحى. طب بعد ما وقت الضحى يجي، طب انت هتصلي الضحى ليه؟ عشان نكون عارفين يا باشا دي صلاة فيها 360 صدقة، تضيعها من ايدك والله ما ينفع تضيع. طب هعمل ايه؟ هصليها. طب وبعد ما اصليها اتجهز لصلاة الظهر. بعد ما اصلي الظهر هعمل ايه؟ هتصلي الظهر في الجامع زي ما احنا اتفقنا. طب هتصلي الظهر وبعدها تعمل ايه؟ تقعد بقى في المسجد كده تقول الاذكار اللي انت بتحبها، تحمد ربنا، تسبح، تهلل، تعمل كل الحاجات اللي انت بتحبها، وتقول الاذكار اللي قريبه من قلبك واللي انت متعلق بيها في السنه كلها. طب وبعد كده ممكن تقوم تريح لك ساعه كده قبل العصر عشان تتقوى على الطاعه. طب وتقوم تصلي العصر فين؟ في المسجد زي ما احنا اتفقنا. طب وبعد ما تصلي العصر في المسجد هتعمل ايه؟ بص بقى يا غالي، ده الوقت من العصر للمغرب، ده الوقت اللي فيه الخير كله، فيه الرزق كله. طب هعمل ايه في الوقت ده؟ هتقعد تدعي ربنا بكل اللي انت عايز تقوله وكل اللي انت نفسك فيه. بص انا عايزك تتخيل ان انت بتطلب من اغنى اغنياء العالم الحاجة اللي انت عايزها، وربنا سبحانه وتعالى اكرم واعز واجل